السلام عليكم اخوان، كي راكم مزيانين؟ اليوم وجدنا لكم واحد الشقة جات في الطابق الارضي. هذه الدخلة، كاين هنا الاخوان الصالون كما تشوفوا. هذه الاخوان garçonnière فيها غير بيت وصالون، ولكن مولاها زاد لي واحد البيت اخر. هي الصالون كتشوف كامل الشارع ديال عرفان جوج، السكن ديال الجامع. هذا الصالون على الشارع، وعندنا بيت الناس للشارع، وكلشي الشارع عند الشارع. المساحة ديالهم ما تكون ديك 36 38. هنا الإخوان بيت الناس كما تشوفوا تطلع للشارع. الإخوان مولاها هنا داير كوزينة وبيت، وبلاصة الكوزينة ردها بقى خاوي ديك الساعة، ممكن الواحد يردها بيت، قد يردها بيت. هادي الطابق الأرضي. الثمن الإخوان آخر ثمن 23 ونص، العرفان جوج على الشارع، وتقدر تخدم أي حاجة تخدم، ممكن تخدم المشروع، ممكن تخدم أي حاجة. هي الكوزينة الإخوان، وهذا الكوزينة في هاد البلاصة، وأنا حدايا كاين الطواليت عزكم الله والدوش. كما قلنا الإخوان العرفان جوج الطابق الأرضي، الثمن الإخوان آخر ثمن 23 ونص. مرحبا بالجميع.